بلسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم. ماشي. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد أيحسب ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في أحسن كبد في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد ألم نجعل أيحسب أن لا يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين وهديناه ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب الميمنة هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة